بالنسبة اليوم رفعنا راية إمام الحسين سلام الله عليه، القطر مربع 110 متر والطول السارية 36 متر، بفضل الله وللبيت وشباب خانقين والأخ عباس وأخ علي اخوان توأم، هم هذول متكفلين بهذا العمل، كل سنة هم يرتبوه، هم يجيبون من بغداد يرتبون الراية ويرفعوها ويبقون ينتظرون السيد عباس من يجي من المحاضرة يكمل هو يرفع الراية. أقدم علينا شهر محرم، شهر الحزن والأحزان، والحمد لله الذي وفقنا لإقامة هذا المجلس ورفع هذه الراية المباركة، راية الحسين التي تشير لبداية الحزن وبداية المصائب، وإن شاء الله راية الحسين تظل مرفوعة، وراية الحق، الحق يعلى ولا يعلى عليه، وراية الحسين مرفوعة بلبيك يا حسين، لبيك يا حسين، جعلنا من أنصار وأعوان والذابين عنه والمستشيرين بين يديه بركة محمد وآل محمد.